ليكي سميحة، يمكن نحن ما صح لنا نقعد ونحكي مثل العالم والناس. أنا كثير بحب الهدوء والرواق، خصوصا ساعات الصبح الأولى. روي روي، لا تخافي. لازم عندي معك شهادة السواقة. لك شبكي، روقي، لا تخافي. أنا سائق مر، شوفير مر معك، شبكي أنتي. بعدين أنا بحياتي ما عملت ولا حادث، لك نملة هالقد ما دعستها، لك لكشة للسيارة ما لكشتها. شبكي عدي للعشرة وبتكوني قدام باب كليتك سالمة غانمة. هدي مشان الله، هدي يا الله يا نسمة، مشان الله بوس ايدك هدي. خير ان شاء الله، خير. علامك؟ شو هاد زمو؟ شو هاد زمو؟ شو هاد؟ شو هاد؟ في شيء؟ لا، نسيان تشغل العداد. معقول؟ انو عداد؟ عداد للسيارة. شو عداد المي مفكر؟ الله على قلبي، ما شاء الله عليك يا عيني يا حبيبي. بلا عداد بلا حكي فاضي، احنا هسه بساعة الذروة، يعني من مطرح ما طلعت لهون 100 ورقة. بلا ولا إذا بتجيك الجلطة ها وبتسق عرقك طق ما بدفع لك غير 50 ليرة. شو تفضلت لك؟ رجفتني، ما تفضلت بشيء، تفضل هاي المية تبعك. اصلا يا عمو انا كنت ناوي اعطيك 150 ليرة لانه مبين عليك شب قبضاي قبضاي وسكرت، وليه عليك شو قبضاي؟ خلص عمو انا ما بدي، انا هون بدي انزل، ما بدي كفي على الجامعة. هيك شي مرة يا هالمواطن تحرك وتحسوس، خلينا نعرف نشتغل مليح. وسألتها عن اسمه وقالت لي سوسو، وقلت لها خدش قالت لي بوسو. لك تضرب تضرب بموديلك، شو انك جشع ومصاص دماء. ان شاء الله هيك يا رب بتبنشر بنص شارع الثورة وبساعة الذروة كمان. العمى شو زومبي رعبني. يلا بنت، يلا بنت، يلا بنت. صار له شيء؟ سوسو، اوفي اوف، صار لك شيء؟ لك شو صار له زلمة؟ يلا لك يا سوسو، لك يا سوسو، في اوف سوسو، لك سوسو، سامي سامي، في رد علي، شو صار له؟ سوسو، سوسو اصحى، شو صار له؟ شوفي شوفي سميحة، شو شو سامي؟ سوسو اصحى، رح يروح، رح يروح فيها سامي. سوسو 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 سوسو، لك على مهلك عليه شوي. شباب اعطونا مي، اعطونا لك بسرعة. سامي سامي كرمال يصحى مشان الله. لك اصحى بقى، شو صار لك؟ اصحى سوسو. هاي مي، هاي مي، هات عنك. لا إذا بتريدوا، إذا بتريدوا لا تنزعيني السشوار. الحمد لله صحيح. صباح الخير أنسة سميحة. صباح النور. أنسة سميحة، أنت كنتي دعستيني بالسيارة مو؟ لا أنا. إيه مو مشكلة، يعني المهم إنه الأنسة سميحة كانت بالسيارة. هلا أنت هذا همك؟ هلا أخي ليك، أنت زعلان ولا مانك زعلان؟ لا ماني زعلان، بالعكس أنا كرمال الأنسة سميحة مستعد روح فرم ودعس وطحن وخبل. إيه روح غسل وجهك بالأول وروح، ليك كيف مصفرن من الرعبة. إيه خلصنا بقى شباب، افرطوها سليمة الحمد لله، افرطوها. أنت كيف حاس حالك؟ مو أحسن؟ إيه أحسن، تمام، حديد بومب. إيه لكان إذا قدران تروح على الجامعة قوم لوصلك. لا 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 مو مشكلة، أنا بروح لحالي. يمكن أنا متوترة من اللي صار الصبح. إيه والله والله لو. مرحبا يا صبايا. أهلين ربيع. لو اندعس سامي بالسيارة امبارح قولي ما كنت بعرف شو كان صار لي. إيه ما كان صار شي حبيبتي، ما زال الزلمة مستعد ينفرم وينشرم مشانك، أنت شو هاكلة همك؟ مرحبا يا صبايا. أهلين. أهلين سامي، كيف صرت؟ أنا كثير صرت منيح. أنسة سميحة، أنا جاي أعتذر منك. تعتذر على شو؟ على الإرباك اللي سببت لكم إياه الصبح بسببي. شبك سامي؟ نسمة اللي لازم تعتذر منك مو أنت. لا يا زينة، لا أبداً، أنا اللي غلطان، لأني أنا ما كنت عم بعمل الشارع من ممر المشاة، يعني كانت رجل على الخط ورجل برات الخط، وهي مخالفة بتعاقب عليها إدارة المرور. إيه. وأنا كمان وقت اللي كنت ماشي بالشارع كنت صافن، وهي مخالفة كتير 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 كبيرة بحق إدارة المرور، بيعاقب عليها القانون. بسيطة سامي، حصل خير. أنسة سميحة أرجوكي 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 تسامحيني، لأنه ضميري عم يعمل واو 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 علي. ممكن تسامحيني؟ واو؟ طيب خلص قلت لك حصل خير. يا إلهي، لك مو بس اسمك سميحة وأنت هيك كثير كثير متسامحة. ما بعرف شو صار لي، هيك حاسس إنه كثير متأثر أنا. سميحة، ها؟ ليكي شو مكتوب على اللوح؟ شبهات ذبحني بلطفه. واو، لمين هدول الوردات الحلوين؟ اكيد من إلي، الله يرحم ايامه. هدول للآنسة سميحة. يعني اعتذاري الشديد عن تهوري وطيشي وقلة انتباهي، واحذري من مين؟ من مين؟ من سامي. لا روح نسمة، يا ريتك دعستي وخلصتيني، طوشني. المرة الجاية ندعسه، قولي الله. عن جد؟ يعني رح تطلعي بالبرنامج؟ أنا وكل الصبايا. طيب وكيف لقيتي فادي نون؟ هيك حلو ومهضوم مثل ما بيبين على التلفزيون؟ بصراحة أحلى بكثير. يلا يلا يا سميحة، ما بتتخيلي شو حابة التقي بهالزلمة، مو معقولة، مو معقولة الكاريزما تبعه. يو. هاي يا صبايا. أهلين. أنا آسف كثير إذا قاطعتكم، بس أنسة سميحة بدي منك شغلة ضرورية كثير كثير. خير؟ بدي رقم الأنسة نسمة. ليش؟ بصراحة بدي أعتذر منها على الإرباك اللي سببت لكم إياه امبارح الصبح. لك لا تقولي اوف اذا بتريدي، لانه والله العظيم اذا ما اعتذرت منها ما بعرف شو بيصير لي، بصير معي مرض بالبنكرياس وبالمعسكله وبجزر لانجرهانز. وين هي جزر لانجرهانز؟ بالصين؟ لا بالمعسكله. طيب اعطيني موبايلك. قولي. لا انا بكتب لك اياه. يا مثل ما بدك. كيفك انسه زينة؟ اهلين. تمام؟ تمام. كيف الدراسة؟ منيحة. أهلين سامي. مرحبا أنسة نور. أهلين. كيف الصحة؟ تمام الحمد لله. sorry، الأنسة سميحة موجودة؟ ايه موجودة، تفضل. ميرسي. تفضل. أهلا. Hi. أهلا سامي، تفضل. أنا آنسة سميحة، أنا آسف كثير، وآسف فعلا إني إجيت بدون موعد مسبق. تفضلي، والله العظيم ما عم نام بالليل أبدا. إيه نام بالنهار، كمان نومة النهار مفيدة كثير. والله يا أختي لا بالليل ولا بالنهار عم نام، sorry، أبدا ما عم يجيني نوم، مشان هيك أنا هلأ إجيت وقررت إني أعتذر اعتذار كثير كبير وصريح وعلني وقاسي قاسي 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 قدام كل الصبايا. سوسو، أنا آسف لأني ما كانش غصب عني بين الزحمة أدور وأرحل بين الدروب. وبعدين؟ بعدين ما رح اقبل لحتى تقولي لي سامحتك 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 كثير، سامحتك سامحتك بقلبي الكبير ومش غصب عني ولكن لاني. شو رايك نغني لك كمان؟ لك سامي، نحن امتى رح نخلص من هالقصة؟ لحتى تقولي لي سامحتك. لك سامحتك سامحتك سامحتك. It's okay. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقاله سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي. لي. يمو شو الصوت؟ يا معلم، شباب، شو صار لك يا حباب؟ يا معلم شو صار له؟ معقول يكون مات؟ يا حوينة شبابه. يا حرام. بنات شوفوا شوفوا كأنه بلش يصحى. ياي فعلا انكتب له عمر جديد. اي قولي عمرين، لك يخرب بيت قلبه على هالحظ، مو معقول، أول مرة نفد من نسمة وهي ثاني مرة. أنا زعلانة على شوفير السيارة، الله يكون بعونه. يي ليش رح يحبسوه؟ لا ما رح يحبسوه، بس سامي رح يضل يعتذر منه سنة لقدام. لا تواخذني، الحق علي مو عليك، سامحنا. خلاص سامحنا. يلا بدكم شيء؟ على السلامة. الله يسلمكم، يلا خاطركم، لا تواخذنا، آسف كمان من سيارتك.